طيب، وهي آخر فاتورة. سيد رضا، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك. وينه سنان؟ هو مانو موجود، فيني ساعدك؟ لا، رح أنطر. يعني في شي مشكلة؟ رح أستناه. بتحب جيب لك شي تشربه؟ لا، ما بدي شي. يلا. ايه، شو صفي لنا فواتير؟ أستاذ بولينت، فتحنا هذا المكان وفكرنا إنه المصاريف رح تتغطى، بس يبدو إنه الأمور صعبة. هلأ صار في مصاريف إضافية. هيك لكان الوضع كتير سيء، مو؟ الحسابات كلها هون وفيك تشوفها. المردود منيح، بس المصروف كتير كبير. إذا استمرينا هيك رح تمر على المطعم أيام صعبة. بعد ما فاز سنان بالمسابقة صار المكان شغال أكتر. عنا دعوة عشاء الليلة بس مبين إنه مو كافية. نحن لازم نلاقي حل. إذا نظمنا مثل هيك شغلات 3 مرات بالأسبوع بلكي بيمشي الحال. شو رأيك؟ إذا أنت بدك تشتغلي لازم تفكري منيح، لأنه عقلك مانو مرتاح وما عم يخليكي تشتغلي. ليكي أنت بيلي؟ لحظة، في حديث بينك وبين حالك. ليش راجعة بكير على البيت بنتي؟ ماما، بما أني عايشة هون قلت لحالي لازم أجي. حبيبتي، البنات قالوا لي إنك رح تروحي على الشغل بدون ما تجي لهون، لهيك عم بسألك. إيه، هذا يلي عملته الصبح. أنا رحت على العيادة بس ما كان في شغل كتير، لهيك أنا قررت أجي لهون. شغلك مو ماشي منيح؟ يعني يا بنتي إذا ما اهتميتي بشغلك هذا اللي رح يصير. لا أمي، الأمور كلياتها ممتازة. بهذا الوقت من السنة الكل صاروا رشيقين وراحوا إجازات وما كان عندي شيء. ما عندي مرضى كتير حاليا، لهيك بدي ارتاح. عظيم كتير. يعني سهر كل الليل وبتنامي بالنهار وبتتركي شغلك. ايه صح، ما قلتي لي امبارح انبسطتي بالحفلة؟ ايه، انبسطت كتير. يعني كانت حفلة عادية، تسلينا وحكينا ورقصنا، مو أكتر من هيك، وانبسطنا فيها عادي. بنتي انت ما لازم تكذبي علي. ايه عم حاول اخذ منك حكي. قلتي لي انك رايحة تاكلي بوظة. ايه صح، أكلنا. بعد ما أكلنا بوظة رحنا على الحفلة وتسلينا. انتي ليش مسلمتيني من عند الصبح أمي؟ اهربي مثل العادة، اهربي. ايامك معدودة مع هذا الشيف، عم قلك هالشي من هلا. لكي كيف نايم، اللي بيطلع عليه بيفكروا انه ميت. يعني شو هالنوم هاد؟ خلص أمي لو سمحتي لا تحكي هيك. أخذوا لناظم بالسيارة، بما أنه صغير ما كان قدران ينام، رجعوا وش الصبح نسيم. نسيم ولا يهمك معلم، لوين رايح؟ لك انت ليش هيك عم بيصير معك؟ دائما بتخليني اضحك شو ما كان مزاجي. اي والله انا بحبك. حبيبي، قرايبينا مسافرين وبدنا نودعهم، واجر أمي وضعها سيء، رح أخذها على الدكتور لحتى أشوف شو الوضع تبعها. ايه ماشي، سلامتها. ناظم هلأ فاق ومتسطح على التخت، عم يحرك راسه ويتسلى. انتوا روحوا وانا بدير بالي على ناظم. بس اسمعني يا ابني، دير بالك ترجع تنام وتتركه، يمكن يضل عم يبكي لحاله لحتى يختنق. لا مستحيل، رح اخده على جنينة وهيك انا بتنشط، نتسلى شوي انا وياه هنيك. خلص روحوا وانتم مطمنين. منيح كتير، هيك بشم هوا نظيف وبيتسلى. يلا. ايه منروح على الجنينة. ليش انا مين عندي بالدنيا اغلى من ابني؟